أهلا بيكم في سحابة جديدة من سحابيات. اسمحوا لي أبدأ كلامي بجملة إعلامية تقليدية، بس بصراحة هي معبرة جدا، وهي جملة ما كنتش عايز أتكلم في الموضوع ده، بس مضطر أعمل كده لأني مستفز جدا من اللي بتعمله الأستاذة ياسمين عز، مذيعة برنامج كلام خاص على قناة MBC. بصراحة وبدون تجميل في الكلام وبين قوسين، أنا وأي حد سمع عنك أو شافك مستفز جدا من المنهج الجديد اللي بتسلكيه علشان تبقي ترند. والحقيقة أنت بقيتي ترند مستمر لفترة كبيرة، بس وبإجماع كبير من مشاهدينك أنت ترند مستفز. أنا آسف، أنا مش بغلط فيكي والله، بس أنا بوصف حالة. وأنا متأكد إن الكلام ده بيبسطك ومش بيزعلك خالص، بالعكس أنت مستمتعة بالشهرة الكبيرة اللي حاصلة. مع إضافة معلومة مهمة برضو أنت عارفاها كويس قوي بس بتعديها، وهي إن شهرتك وانتشارك للأسف شهرة وانتشار سلبي ومستفز. واسمحي لي إن كل شوية أأكد على معلومة إنك عارفة الكلام ده، يعني أنت مش مخدوعة ولا متورطة. أنت لعبتي لعبة عملت لك انتشار وتواجد، وكملتي وأنت مبسوطة وبقيتي بتدافعي عنها، رغم إن رأيي الشخصي يعني انت مش مقتنعة باللي بتقوليه. بالعكس، انت بتلعبي لعبة عجباكي وشهراكي فمكملة علشان الشهرة مش اكتر. مش مسألة اقتناعك بالفكرة او الكلام اللي بتقوليه، انا متأكد انك مش مقتنعة. بس بصراحة انا مش هتكلم عن استاذة ياسمين كتير، انا هحاول اتكلم عن حاجة اهم من كده في نقط محددة اتمنى يكون عندكم طولة البال وتسمعوها. اول نقطة اسمها الاستاذ الكبير العبقري محمد عبد المتعال، وهو مدير قناة MBC مصر. خليني في الأول أقول لكم تاريخ وعظمة الاسم ده. أستاذ محمد عبد المتعال راجل محترم، وهو خريج كلية إعلام قسم إذاعة وتلفزيون سنة 1990. أستاذ محمد من مؤسسي قناة النيل الدولية، وشارك في تأسيس قطاع قنوات النيل المتخصصة، وكان عضو لجنة اختيار مذيعين، حطوا تحتها 20 خط. كان عضو لجنة اختيار مذيعين قنوات النيل للأخبار، والنيل الرياضية، والنيل للمنوعات، والنيل للأسرة والطفل، والنيل الثقافية. أول ما اتخرج كان مساعد باحث في إعداد التقرير الاستراتيجي العربي السنوي لمؤسسة الأهرام. أخرج حفل افتتاح مكتبة الإسكندرية والعيد العشرين للإعلاميين وأحداث تانية كتير ومهمة قوي. درس في كلية الإعلام جامعة أكتوبر. أخرج البرنامج الأشهر بانوراما في القاهرة على BBC، وبرنامج من سيربح المليون على MBC، وبرنامج التقرير على قناة العربية. شارك في تأسيس قناة نهرين في العراق، ولما مسك إدارة قناة المحور خلاها من أقوى 5 قنوات في مصر، خصوصا بعد برنامج 90 دقيقة وبرنامج صبايا للإعلامية ريهام سعيد. أسس شبكة تلفزيون الحياة وخلاها القناة الأولى في مصر والوطن العربي، وكلنا عارفين كده. والفترة اللي لقيتوا فيها MBC منورة وقوية كانت بداية إدارته ليها، وهو لازال مديرها لغاية دلوقتي، وهو اللي خلاها قناة بالقوة دي. ده غير إنه هو اللي أشرف على تأسيس قناة MBC 5 الفرنسية. بناء على الكلام ده وعلى مبدأ ولاد البلد إننا بنرجع لكبير الشخص، واللي ملوش كبير بيشتري له كبير، وحضرتك كبير قناة MBC وقيمة وقامة في مجال الإعلام. لو سمحت لي بالعتاب واللوم إذا كان ده مسموح لي طبعا، هل بعد تاريخك القوي ده ينفع يكون عند حضرتك مذيعة بتقول الكلام المنتقص ده؟ لأن لا ديننا ولا رسولنا يرضوا بتدفيه المرأة والزوجة بالشكل ده، ولا اسم القناة واسم مديرها يسمحوا إن مذيعة تكون منسوبة ليهم وتبقى ترند بالطريقة أو الأسلوب الركيك ده. أنا مش بغلط فيها، بس حضرتك أدرى الناس يعني إيه مذيع، وحضرتك عارف إنها مش معتنقة الفكرة لأنها فكرة لا تعتنق أساسا. لكن هي والأستاذة رضوى الشربيني قرروا يلعبوا على الحصان الكسبان وخدوا التوجه المرفوض ده. أنا عايز أقول لحضرتك إن حتى الرجالة اللي بتنصرهم مش قابلين الكلام ده منها. تاني حاجة عايز أتكلم عن رد المحترم الأستاذ شريف عامر اللي بكن له محبة واحترام. الراجل ده فعلا رمز للإعلامي بكامل تفاصيله، وعلشان كده ومن حبي فيه طبعا عايز ألوم عليه في رده على الدكتورة مايا مرسي رئيس المجلس القومي للمرأة. حضرتك قلت كام تعليق منهم إن الدكتورة مايا شخصية بارزة في المجتمع وكمان سياسيا، وإن أي كلام بتقوله حتى لو على الأكاونت الشخصي بتاعها يتحسب عليها بحكم وظيفتها طبعا.
طب ما الكلام اللي بتقوله الأستاذة ياسمين عز من منبر MBC يتحسب عليها وعلى القناة كمان، لأنه كلام غلط. غير إن حضرتك وصفت وتقريبا بشكل قاطع إن مؤسسة MBC هي المؤسسة الأكبر إعلاميا، وده ما أقدرش أنكره بصراحة. طب ينفع المؤسسة الأكبر إعلاميا يكون فيها مذيعة بتقول الكلام ده؟ وبين قوسين هي الأكبر إعلاميا علشان الكوادر المصرية المحترمة القوية هي اللي حطتها في المكانة دي، وحضرتك واحد منهم، لأن وجودك إضافة لأي مكان. حضرتك حسستني إن الدكتورة مايا مرسي غلطت لما قالت إن MBC قناة مش مصرية. يعني كل ما تقول السيدة مايا مرسي سياسي، لا يمكن تحميله إلا إنه سياسي. وإذا كانت كلمة غير مصرية، قناة غير مصرية، إذا كانت غير مصرية جاية في إطار سلبي، فده على المستوى السياسي وعلى المستوى الاجتماعي خطأ. وعملتها ثغرة للهجوم، وده غلط بعد إذنك. هي كل اللي فيها مصريين، بس هي فعلا قناة مش مصرية. وإشارة الدكتورة مايا بكلمة غير مصرية للإشارة فقط مش للتشويه، يعني هي مش قادرة تقول في البوست بتاعها قناة MBC، هي قالت قناة مش مصرية. فأعتقد المشاورة بالكلام على حاجة ما فيهاش إهانة دي ما نقدرش ناخدها إن هي غلطت، إن هي دي ثغرة، ونقول إن هي بتتكلم عن اللي مش مصري أو على القناة التانية بكلام وحش. كمان ما عجبنيش كلام حضرتك اللي معناه اللي مش عاجبه القناة أو الرأي يكنسل أو يحول. لا طبعا يا فندم، ده مش ضمن أساسيات وجود القنوات، وإلا ما كانش فيه قوانين بتحكم وجود القنوات ومحتواها. عارفين إنك ممكن ما تحبش شريف فتتفرج على عمرو، وعارفين إنك ممكن تحب عمرو وما تتفرجش على شريف، وعارفين إنه ممكن حضرتك أو حضرتك تقولوا القناة مش عجباني اليومين دول فما تتفرجوش على القناة. ده الاختلاف مع المحتوى. لأن بالمنطق ده يبقى المجلس الأعلى للإعلام ما يحسبش القنوات، وكل قناة تذيع وتعمل اللي تحبه، ولو الناس مش عاجبها تكتفي بتحويل القناة وخلاص. مش منطق أبدا على فكرة، لأن النقد والمدح الاتنين مطلوبين. ده غير أنه أعتقد يعني أن التحريض على الفعل ليه عقوبة. أنا مش قانوني ولا محامي، ويمكن معلوماتي قليلة، بس بحاول أقرأ في الحكاية. المادة 174 من قانون العقوبات المصري رقم 58 لسنة 1937 بيعاقب بالسجن مدة لا تتجاوز 5 سنين، وبغرامة لا تقل عن 5000 جنيه ولا تزيد عن 10,000 جنيه كل من ارتكب بإحدى الطرق المتقدم ذكرها فعلا من الأفعال الآتية: أولا، التحريض على قلب نظام الحكومة المقرر في القطر المصري. ثانيا، ترويج المذاهب التي ترمي إلى تغيير مبادئ الدستور الأساسية أو النظم الأساسية للهيئة الاجتماعية بالقوة أو بالإرهاب. ويعاقب بنفس العقوبات كل من شجع بطريقة المساعدة المادية أو المالية على ارتكاب جريمة من الجرائم المنصوص عنها في الفقرتين السابقتين. أنا طبعا بجتهد ومش قانوني زي ما قلت، بس أعتقد أنه بالقياس على القانون تعتبر الأستاذة ياسمين محرضة على عمل اختلال في المجتمع المصري والعربي، هي أو غيرها طبعا، وده رأي شخصي يحمل الخطأ والصواب. وفوق كل ده والأكيد إن جميع الأديان السماوية ما قالتش الكلام اللي بتقوله أستاذة ياسمين أو أي حد تاني على فكرة، حتى لو أستاذة رضوى كمان. وبصراحة عجبني جدا لما أستاذ تامر أمين على قناة النهار وصف المذيعات رضوى الشربيني وياسمين عز إنهم بيعملوا شغلهم مش أكتر. والحقيقة عشان أقول كلمتين لله بقى، إنه لا عند رضوى هو دفاع عن المرأة، ولا عند ياسمين هو دفاع عن الرجل. الحقيقة يعني إن ده شغل، والحقيقة إن ده شغل، لأن بجد هو ده الوصف الحقيقي للموقف. وفي النهاية عايز أقول إن كبير القناة لازم يتدخل. كلمة أخيرة لأستاذة ياسمين، واللي طبعا ما بتقبلش الكلام ولا النصيحة ولا النقد. أنت فعلا عندك فرصة محترمة وموجودة على قناة كبيرة، فخلي تواجدك بالشكل اللائق. أنت عندك الشكل الجميل والفرصة الأجمل، كملي بقى للأحسن وكوني ترند بشكل أفضل. أنا عايز أقول لحضرتك إنك حتى في الحوار مع الضيوف محتاجة تذاكري أكتر. برنامج يعني مثلا زي ليلة الخميس اللي اداكي فرصة تقعدي مع كم كبير ومحترم من النجوم، كان إدارتك للحوار مش أحسن حاجة. ولو مش عاجبك كلامي هاتي حلقات العملاقة إسعاد يونس والجميلة منى الشاذلي وشوفي بيحاوروا النجوم إزاي، وشوفي أنت كنت عاملة إزاي، واحكمي أنت، يعني مش بلاش أنا.
حتى طبقة صوتك اللي انت ما بتغيرهاش، وده مش صح. انت لازم تلوني في صوتك وتعملي تعبير اكتر علشان ما يبقاش فيه ملل. يعني شوية يكون الصوت فيه حدة، شوية يكون واطي، شوية يكون عالي، طبعا بنسبة مقبولة انك مذيعة. وكمان عندك برنامج دلوقتي حلو تقدري تبدعي فيه بعيد عن الافكار الهدامة اللي بتقوليها. ربنا يا استاذة ياسمين ما سماش العلاقة بينه وبين العبد بالميثاق الغليظ، ولكن سمى علاقة الزواج بالميثاق الغليظ. وعلشان تدخلي أو تفتي في العلاقة دي لازم تكوني أنت وغيرك حذرين جدا. أتمنى أني أكون اتكلمت بشكل منطقي ومهذب، والحقيقة ما عنديش أي هدف من الهجوم أو العتاب. أنا بس معترض على كلام أنا شايف أنه هو مش منطقي. مش هقول أكتر من كده، مش هقول إن هو مش ديني، مش هقول إن هو ملوش علاقة بعاداتنا وتقاليدنا، مش هقول حاجات كتير، بس هو كلام مش منطقي يا أستاذة ياسمين، وحاولي تبعدي عنه. ولو إني بصراحة شايف إنك مش هتبعدي ولا حاجة. على العموم أنا قلت اللي عندي، وأتمنى إني أكون كنت مهذب في كلامي. أشوفكم في سحابة جديدة إن شاء الله من سحابيات. سلام.